المعمل الانتاج يعني جاء انتج ما متوقف وما توقف يعني ان شاء الله، واذا الله مكنني اخذ الرابعة لازم يعني، ولو هاي صغيرة تزعل زوجتي. ايه، والحمد لله والشكر. يعني يصير اكثر من 50. اذا نزولهم يوم الخميس، يوم الخميس يصير شعر علي يا اخي، صك صك ماكو مكان، تجي هنا حل وشد، والحمد لله ومستانس بالشغله يعني، الحمد لله والشكر، احمد الله واشكره. كم كيلو تمن يعني يكفي؟ والله اذا ينجمعون كلهم 10 كيلوات يلا يكفي. هواي ناس ورا ناس، اي للظهر للعشاء.